السلام عليكم، اهلا وسهلا الكبيدات الحادقات المهمات الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. شوفوا نقول لكم البنات، انا راه فيديو كل نهار كنشارك معكم اليوميات ديالي ديال كل نهار، داكشي اللي كندير يوميا كنشاركو معكم. البارح كيما شفتوا الغدات الحوته، اليوم نهار ثاني. ايوا شوفوا الطبله كيفاش صافحه عندي عامره، عندي شويه ديال الروينه. دابا راه العشيه البنات هادي، باش نقول لكم الصراحه اليوم عرفتوا مني فقت ما درت والو، يعني ما درت حتى شي حاجه، لا غدا لا والو، كلشي كان عندي بحال هكا يكشوا. البارح درت الغدا، وجدت الحوت، وجدت جوج حوتات وحده البنات خليتها حتى اليوم، ما كانت باقا يعني صاينه ما مقيوسه ما والو. كنت درتها في الثلاجه، درت لها السلوفان داكشي ودرتها في الثلاجه، بقات يعني مقاده. جاو من الغدا صافي. حميد هو اللي سخنها، كان هكا في الطاجين وحطوها. شوف كيفاش حطوها مع سهرت البارح في الليل، سهرت بزاف. شي الفيديو اللي حطيت لكم راه مونطيتو لكم حتى الصباح، يعني سهرت صافي. شوفوا حطوا داكشي بالسينيات ديالو بحال هكا، حط الحوته جابها حطها في الطاجين هكا، سخنه في الطاجين، حطها فوق بالطاجين ديالها. صافي سخن الغدا، صبحت ناس انا صافي فقنا تغدينا وداكشي، يعني كان كلشي موجود من هادشي اللي بغيت نقول لكم كامل. داكشي كتشوفوه في الطبله باقي بالسينيات ديالو، حيت خرجنا من الفران بلا ما كثرنا الطباصل. داكشي حطيناه بالطباصل. المهم هنا كنخوي الطباصل هكايا الا فيهم دوك البقايا ديال الماكله، العظيمات ديال الحوت وداكشي. المهم قويعطات، راكم عارفين الماكله اميرات هي كتكون تمايا. ايوا صافي بقات لي الروينه ديال الطابله، حيت ما درت والو ديال بصح اليوم زعما كاينه الراحه البنات الصباح. داكشي باش قلت لكم انا واخا كنطيب شي مرات هكا بالكثره، الا صبحت لي الماكله راه كنصبح الغد ليه مرتاحه، حتى شي حاجه ما كتفسد. اليوم والله الا نفعني داك الغدات البارح مزيان، مني فكرت ودرت جوج حوتات. صافي المهم انا نخوي الطابله ضروري، ما غادي السياق مسيقه. راكم شفتوا البارح سيقت، البارح غير طيبت الغداء وداكشي سيقت، يعني الدار باقا نقيه. غير الطابله ضروري ما نرش جافيل. انا ديك القرعه عرفتوا راه هي المساند الرسمي ديالي، ما كتفارقنيش. ديما ندير فيها جافيل، ديما ندير فيها كاس ديال جافيل مع ونعمرها بالماء، كاس ولا جوج كيسان تقريبا ديال جافيل ونعمرها بالماء. كتجيني ساهله، كنبقى نرش بها الطابله، نرش بها زعما بزاف د الحوايج، كتخلي يعني راكم عارفين ريحه النقاوه ديال جافيل. صافي اميرتي الكرسي ديالها مسحتو لها مزيان بجافيل وداكشي، دخلته للبيت ديال ايمن. وكما شفتوا جبت هذيك الميكات البوبيل، بعدا خويت المعينات كاملين من داكشي اللي فيهم كما قلت لكم الماكله، وخويت الطابله ودابا مسحت الطابله مزيان. ايوا صافي انا تهنيت منها. انا الطابله هذه كبيره، كنعمروها بالماعن، الفطور نحطو فيها، الغدا نحطو فيها، يعني ديما تلقاو عندي مستوكيه بالماعن. والله الا فيما شفتها كنقول زعما كل ما كانت الطابله كيفاش كانت تكون حالتي كل ما كانتش، والله العظيم. حيت شي بنات كيقولوا لي حيت تكون غير درتي هنا جليسه. انا ما طلق لياش البنات الجليسه، حسن باقيين ولادي صغار. اللي عنده ولادها صغار راه غتعرف اللي كاين، راه الجليسه ضروري ما كتكون فيها الزربيات، تيكونوا فيها الفوطويات. وانا كيعجبني بحال هكايا الحلوى، الوليدات ياكلوا بخاطرهم، فهمتوا؟ الطبله كتخلي الدراري ياكلوا بخاطرهم، يطيحوا بغاو اللي ماشي مشكله. كتقولي صافي الارض راها عريانه، واخا كنت غندير لها الزربيه الطبيله الصراحه شي زربيه خاصها، ولكن المهم كتقولي الارض عريانه وتا لا درت لها شي زربيه صافي تكون غير الزربيه لتحت، ماشي يعني كراسه ما عندهم ما فيهم لا توب لا والو. ايوا صافي هادشي كاين. المهم دزت ضربت للضرب واحد شي طيبه خفيفه بحال هكا، حيت فيها غير القويطات وغير شي حاجه هكا يلا لا طيحه. اما التسيق راني مسيقه، يعني البارح مسيقه والبارح، يعني اليوم ما غاديش نسيق، الدار نقيه كما قلت لكم، غادي غير نشطبها ونجمع التشطيبه ديالي صافي، ونغسل المعينات. نشارك معكم المهم روتين هذا مسائي، والله الا ما بديتو حتى العشيه. كما قلت لكم البنات اليوم والله الا صبحت معكازه ديال بصح، يعني الصباح كله وانا مرتاحه فيه. صافي خليت حتى العشيه. هنا البنات راه كاينه غير بوحدي في الدار، ما كايناش معايا لا اميره لا حميد لا ايمن. اميره عرفت تخيلوا ولات غير كتشوف حميد خارج هو وايمن مع كيخرجوها معاهم هكا غير حتى العشيه بحال هاد الوقيته. دابا راه العشيه هادي تبارك الله راه مشى الحال، ماشي زعما كاينه باقي الحال. صافي كتشوفهم خارجين والله العظيم الا كتلصق فيهم، صافي ولات كتعرف الخنزه الخروج، تتلصق تبقى تبكي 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 تجلس لهم حدا الباب. صافي حامد كيهزها كيضرب بها واحد الدويره واحد شويه غير شويه خفيفه نيت على ما كنرتاح انا منهم النهار كامل. هما مصدعين ليا عقلي. كيجي ايمن من المدرسه خاصك تغدي تغسلي ليه. ايوا وجبت التمارين ديال كدير، يعني النهار كله نتيا معاه في الغوات. صافي كيجي كيفكني منهم غير واحد شويه، شي مره ولا جوج مرات في السيمانه. شوفوا البنات انا جمعت الدنيا، الدار نقيتها مزيان كما شفتوا.
الطبيله ديالي مسحتها. المهم تهنيت من الدار. انا فاش تكون هكا عندي الروينه كنسالي الدار عليا كامله وكندخل الكوزينه كنخليها هي اخر حاجه. صافي الكوزينه هكايا غادي نستف هكا شي معينات اللي غيتستفوا، ما فيهاش الماعن بزاف. راه واخا تشوفوها بحال هكا راه والله البنات ما فيها الماعن بزاف، راه غير مرونه. غير داكشي الغدا اللي كان فوق الطابله يعني هو اللي عندي صافي. دوك السواني البريريت ديال اتاي بحال هكايا، القريعه شي حاجه قليله الماعن دغيا غادي ندوز عليها ونمسح البوطه ديالي ونشارك معكم ان شاء الله الكوتي اللي غادي ندير اليوم. ضروري من الشهيوات البنات. انا راه كندير الخاطر كلشي. البنات اللي كيعجبوهم نشارك معاهم اليوميات ديالي داكشي اللي كندير، ما كنزيد ما كنقص. عرفتوا شي حاجه كتكون عندي يعني كنشاركها معكم على الطبيعه، داكشي اللي كندير شغلي كنشاركو معكم. البنات تيعجبوهم الروتينات وفي نفس الوقت كندير الخاطر البنات اللي كيعجبوهم الشهيوات وكندير لهم شي شهيوات اللي كيكونوا زوينين واللي غيستافدوا منهم بزاف. صافي هنا نتوما شفتوا البنات راني الكوزينه قلت لكم راه ما فيهاش الماعن. شفتوا راه بعض المرات الروينه كيبان الواحد بحال عنده بزاف الماعن وبحال الكوزنه مرونه، اما هي لا راه غير جمعتها غير هكا. صافي بقى لي غير شويه المعينات دغيا غادي ندوز عليهم. دابا جيت غنمسح البوطه ديالي ضروري حتى هي واحد المسيحه خفيفه بحال هكا ندوز عليها بشويه ديال الصابون ونمسحها. وان شاء الله اليوم غندير معكم البنات الشفنج، واحد الشفنج زوين كيجي حتى لاخر لحظه وديروش. وانا هنا عرفتوا راه نط في اخر لحظه دغيا قبل ما يجي حامض هكايا عجنته يعني بالزربه طيبته دغيا كيوجد. صافي وغادي نوجد معكم واحد الطارطه حتى هي كتجي بارده وساهله. المهم هاد الوصفات اللي غنشارك معكم اليوم ساهلين كيوجدوا في اقل مده ممكن توجدوها فيها. فهمتوا لان اصلا انايا نط معطله بزاف وداك الشيء وراه ما درت لا عشاء لا والو. انا بحال هكا فاش كنكون الكوتي هكا معطله عليه ما كنديروا لا عشاء لا والو. عاد تغدينا مزيان يعني بالحوت وكانت الخضيره باقا وداك الشيء. صافي تشهيت غير شي طارطه بارده وهكا وتشهيت الشفنج ونشارك معكم طريقه النجاح ديالو كيفاش كيجي مفشفش. المهم انتم غتشوفوا بعينيكم. هانتوما البوطه كيفاش رديتها مسحتها نقيتها غير رشيت عليها غير شويه جافيل وصافي زعما كايناش ماشي درت لها شي حاجه وشويه ديال الصابون. داك البرودوي اصلا ما بقاش عندي اللي كنغسل به البوطه تقادا ليا تنشريه ونشاركو معكم. صافي ودابا غندوز هاد المينات ان شاء الله وها انا معكم. عندي شي حاجه كثيره. المهم انا دوزت المعينات ما صورتهمش معكم فاش دوزتهم يعني هكا يا قلالين كانوا دغيا. المهم خواتاتي الغاليات دابا غادي ندوز نشارك معكم الشفنج على حق وطريقه بسيط ما فيهش كاع شي حاجه اللي صعيبه. فيه 2 كيسان الماء، معلقه صغيره البنات ديال السكر سنيده وشويه المليحه ومعلقه كبيره ديال الخميره كبيره ممسوحه ماشي كبيره عامره مقببه، معلقه كبيره. غنشد البنات 2 كيسان الماء دافيين غنخويهم في المول ديالي. غادي نهز الدقيق غير شي تقريبا واحد كاس تقريبا ونص ديال الدقيق نخويه في الزلافه ديالي وندير عليه الملح السكر سنيده. نخلي الملح الاخر ندير عليه السكر سنيده والخميره. صافي درت غير الماء الدقيق سكر سنيده وديك الخميره اللي درت ديك المعلقه حبوب ديال الخميره صافي. وغادي نطحنهم البنات مزيان. انا بهذا الطحان هذا كما شفتوا اللي ما عندهاش طحن ممكن انها تخدمهم غير بيديها تخدمهم جاريين. فهمتوا انا علاش درت شي كاس ونص تقريبا ديال الدقيق حتى 2 كيسان باش نخدمهم جاريين. اللي ما عندهاش هكا الطحان هذا ماشي مشكل، اللي ما عندهاش طحان ماشي مشكل البنات تقدر تطحن في مولينيكس هكا تخلي العجينه الخفيفه شي شويه. علاش هذيك العجينه فاش كطحنيها في الاول خفيفه كتسهل عليك العجينه من بعد يعني هذه العجينه الشفنج. داكشي علاش انا درت يعني عجني شويه الماء مع شويه ديال الطحين شي كاس ونص الطحين عاد باش تجي كملي بايديك. صافي وهنايا عاد باش بديت كنضيف بالدقيق بشويه في ديك الزليفه باش تجمع ليا العجينه. شفتوا راه ساهل. المره الاولى طحنت داك الدقيق مع داك الماء شي شويه باش كيسهل عليا ملي كنجي نخدمو بيدي وكنخليو العجينه خفيفه. شوفوا هانتوما راه كنوريكم القوام ديالها كتبقى العجينه خفيفه ماشي ثقيله البنات. العجينه خفيفه في يديكم يعني راه يعني حاجه سهله. وكنخليها حتى كيضاعف الحجم ديالها نخليوها ترتاح. انا هنا شي ربع ساعه تقريبا صافي كانت واجده راه ما كتعطلش بزاف دغيا كتطلع في الخميره. صافي هانتوما شوفوا كيفاش طلعت ليا تبارك الله جات خامره وزوينه. دابا دغيا غادا ندوز نوجدها وغادي نشارك معكم الطريقه كيفاش كنصاوب الشفنج. والله الا زعما الشفنج راه ماشي شي حاجه البنات اللي صعيبه كيجي راه ديال الدار كيجي احسن من ديال الزنقايب. واش تاخذوا واحد المعلومه واحد الفكره في بالكم البنات اللي صحاب ليهم راه صعيب لا
الشفنج راه ساهل بزاف وكيجي احسن من ديال الزنقه. عرفتوا هاد الشفنج ديال الدار فاش كتجي تفتحي الشفنجه ما كتلقيهاش عامره بالزيت، ما كتقهمكش بالزيت، كتجي زوينه واخا كتقلى في الزيت، ولكن الزنقه ما عرفتش علاش كيجي عامر بالزيت، كتجي مهويه وكيجي لذيذ. عرفتوا راه درتو ليهم الله الا حمد قال لي واعر، حيت من شحال هذا الصراحه ما درتوش، من شحال هذا نقول لكم من داك العام ما درتوش. عاد تفكرت وعاد طاح لي في بالي الصيف هذا الناس دابا كيديروا الشفنج كتشهي الكوتي في العشيه. صافي شوفوا انايا قرصتهم قريصات هكا خفافين، وضروري كيكونوا عندنا جوج مقالي. هذه واحد الحاجه مهمه. يا اما كنشدوا لك فاش ما كترتاحوا تقليو لك ترتاح الكاسرونه تقليفات دير الكاسرونه. المهم انا هنا درت جوج مقالي، مقله درت فيها الزيت بزاف الكبيره، وهاد المقله هاد الصغيره هادي درت فيها غير شويه كيكه ديال الزيت. راكم كتشوفوا ما درتش فيها الزيت بزاف، لان المره الاولى ضروري ما الشفنجه خصها غير ما تغطش في الزيت، يعني خصها غير تكون غير واحد شويه بحال هكا تحت الزيت. صافي كنقليها مثلا في هذا كنت بعدا شوفوا بعدا كنت كيفاش كنحل العجينه، يعني كندير لها بحال واحد الحفيره الوسط غير بيدي بحال هكا بصبعي كنتقبها من الوسط صافي، وكنجي نحطها في المقله هنا وعاد كنديها للمقله الاخرى. فاش كنديها للمقله الاخرى ما كنقلبهاش على وجهها، فاش كنديها للمقله الاخرى كنخليها عاوتاني على التحت ديالها اللي طابت فيه، وكنحولها عاوتاني على ما كتبان لي بدات كتحمر مزيان، عاد كنقلبها على وجهها. صافي وراه الشفنج عرفتو تبارك الله كيتنفخ كيتهوى من الداخل. من شاء الله مني غادي نساليه راه غادي نحلو معاكم وغتشوفوا كيفاش كيجي. كنبقى معاهم حتى كتذهب ليا الشفنجه مزيان على خاطرها. المهم انا هنا بقيت كنخدمها في هذه المقله، عاد كنردها للمقيله الاخرى. شوفوا اللوين ديالها كي مذهب، تجي طيبه مزيانه، كتجي خاويه، كتجي رائعه في هذوك الفقاعات اللي كيكونوا في الشفنج لداخل. اي والله الا توحشناها، غير جربوها البنات في هذا الصيف بحال هكا. الصراحه كيجي الشفنج زوين، وبحال هكا اللي كيعجبها طيبو وتساليه ودير ليه السكر سنيده. كاينه اللي كيعجبها الشفنج بسكر سنيده، انا ما كيعجبنيش صراحه بسكر سنيده، ولكن بزاف الناس اللي كنعرفهم كيحماقوا على الشفنج تكون فيه سكر سنيده. انا كيعجبني نطيبو، هانتوما شوفوا النتيجه كيفاش جا واعر. كيعجبني غير نطيبوها البنات صافي ونحطوها هكاك طبيعي. دابا البنات غندوز نصاوب معكم الطرطه هذه حتى هي كتجي اسرع ما يكون. هنا عندي 250 غرام البنات ديال الدقيق في 125 غرام ديال الزبيده عاديه. هاد الطرطه هذه كتجي بارده. نشرب معكم يعني السر ديال العجين ديال الطرطه، وراه كيجي غزال. 125 كما قلت لكم ديال الزبده في 225 غرام ديال الدقيق، في بيضه وحده، في واحد المعلقه ديال الزيت، في واحد 4 ديال المعالق ديال السكر ديال السنيده، وغادي نحتاجوها البنات واحد القبيصه ديال المليحه. صافي هانتوما مقادير اللي بساطين ديال الطرطه. ودابا غادي ندوز البنات باش غادي نخلط هكايا هاد العجينه مزيان، نخلطها حتى انا شوفوا عرفتوا شنو وقع لي هنا. شوف فاش كنخلط بعدا العجينه بغا يردوا لي البنات غيقولوا لي علاش كتخلطي العجينه فهادي. عرفتوا الزلافه غير دابا ديالتي الكبيره اللي كنخلط معكم فيها الوصفات، غير دابا والله العظيم البنات الا طرطقات ليا تهرست ليا في لافابو كلها تشخشخات، وما لقيتش فاش نعجن. عاد غنمشي دابا نشري شي حاجه فاش غنبقى نخلط. انا عندي جوج زلافات، وحده درت فيها السفنج، وهذه هانتوما كما كتشوفوا حيت انا هنا خليت السفنج كيخمر ودرت الطرطه غير في المونتاج قديتهم ليكم. صافي المهم انا سرحت دابا الطرطه ديالي وثقبتها مزيان بالفورشيط، وغادي نديرها دابا في الفران البنات. المهم الفوق والتحت غادي نشعل عليها على درجه حراره 200 درجه حتى تطيب على خاطرها. ولا جاتني البنات 200 درجه 200 درجه ومازال ما طابتش، نطلع الحراره شويه لديك 250. فهمتوا يعني هي هكا واخا زعما ديروا على الحراره ماشي بحال الكيكه وما فيها لا خماره لا والو، يعني ما تخافوش عليها، غير عينكم ميزانكم في العافيه وصافي. صافي المهم هنايا راهي تعاودت ليا اللقطه. دابا ندوز ان شاء الله باش نصاوب معكم كريم باتيسير باش غادي نعمرها وغادي نزوقها بالفواكه بحال كتجي معمره بالفواكه كتجي لذيذه البنات. والله الا كما قلت لكم المول مني تهرس ليا بقيت بلا مول بلا حتى شي حاجه. دابا ما عنديش حتى فاش نبقى نخلط معكم الوصفات، غدا ان شاء الله نمشي نشري. المهم هنا بغيت نعطيكم واحد الفكره زوينه حتى هي، بما انني هكايا مشاركه معكم يعني هاد الطارط هادي. دوك الطارط اللي ديك العجينه الطارطه اللي كتبقى ليا البقايا ديالها ما كنلوحوهاش ما كتضيعش، كنشدها انا. اللي ما عندهاش يعني دوك اللي مولا كصغيورين ديال الطارطه بحالي ما عنديش انا، كنشدو هادي ديال كوب كيك هادي
وكنحاول انني نقطعهم بحال هكا مدورين ونديرهم في الفوق راكم شفتوا كيفاش قالبه الصينيه ديال الكوب كيك، وكنديرهم بحال هكا وصافي كنديرهم يطيبوا. ملي كيخرجوا من الفران كيعطيونا يعني الشكل باش غادي نعمروهم. انا بحال هادو كنديرهم الايمن غير في الكوتي بحال هكا يديهم معاه المدرسه. بحال هادو نيت انا غنعمر ليه بحال هكا شي 2 ولا 3 حتى ل4 كاع يديهم معاه للمدرسه. نحاول انني نشيط لهم شويه الكريمه وصافي. المهم غندوز دابا باش نشارك معكم كريم باتيسير. هي هذه البنات اللي كنستعمل انا. هذاك هو النشا ديال كريم باتيسير. غادي ندير واحد 4 المعالق تقريبا حتى 3 يكونوا ما عامرينش بزاف ديال النشا، وغادي ندير فيهم واحد 3 المعالق ديال السكر سنيده وواحد الفاني. وهنا درت البنات خنيشه ديال الفلون اللي ممكن انكم تستغناو عليها، غير انا تشهيت نسمها هكا حتى بديك الخنيشه ديال الفلون تشهيتها، ولكن ممكن انكم تستغناو على فلون ما ديروش. اللي بغات ديروا اللي ما بغاتش ماشي مشكل. هذه هي كريم باتيسير ديالي منسمه بالنسمه ديال الفلون بالنكهه ديال الفلون والفاني. صافي غادي نخليها حتى تعقد ليا في قلبوطه. شوفوا العجينه ديال لاطارت ديالي جات مقروشه، عرفتوا ديال بصح مقروشه واعره، كتجي حلوه كتجي زوينه. وهادو هما لي طارت اللي خرجوا صغيورين كما قلت لكم. واخا تكون ما عندكمش يعني هذاك المول ديال الصغيورين ديال لي طارت، راه ممكن انكم تخدموا غير في شي حاجه اللي عندكم تقلبوها ويعني وتعطيكم هذا الشكل هذا ديالهم. صافي هنا الكريمه ديالي هي قادت ليا، جيت غادي نسرحها هكايا فوق الطارطه ديالي ونعمر الايمن حتى هو شي حبيبات هكايا. صافي ولا بقاو لي شي 4 نخليهم حتى الغدا ونعمرهم بشي حاجه يعني، ولا يعني ما غاديش يضيعوا اي حاجه ممكن نديروها فيهم. صافي المهم راه باقيين عندي انا اصلا 8 زعما راه حطيت لكم هنا غير وريتهم لكم، اما راه باقي عندي اخرين حتى الغدا ونعمرهم بشي حاجه ليه هكا في الصباح ولا في العشيه. المهم شفتوا كنسرح البنات كنسرح الكريب. سمحوا لي جاتني العطسه، عرفتوا حابسه كندير المونتاج وفيا العطسه، صافي مابقيتش قديت نصبر. صافي سرحتها وحاولت انني نهز بحال كنهز داك الزلافه ديالي اللي داك السيبوره اللي محطوطه فوقها الطارطه، كنحاول نحركها بحال هكا باش كتجيني مسطحه الكريمه من الفوق تجي مقاده. صافي المهم هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي ندوز نزوقها بشويه ديال الفواكه، وكما شفتوا شاط لي شويه ديال الكريمه راني عمرت بها هاد الطارطات الصغيورين الايمن. وهنايا باش غادي نزوقها الفواكه اللي عندكم البنات زوقوا بهم. المهم انا عندي هنايا الكركاع، كان عندي باقي شويه ديال الكركاع والكيوي والبنان، هو باش غادي نزوق ان شاء الله الطارطه ديالي. اللي عندها البنات الفريز كتجي واعره بالفريز، انا ما عنديش الفريز صافي ما لقيتوش. شي 2 مرات وانا كنمشي للسوق ما كنلقاش، كنحتاجو زعما في شحال من حاجه وما كنلقاش. صافي يعني قضيت غير بهذا الشيء اللي عندي. وصافي الكركاع اصلا كيجي زوين وصحي حتى هوايا. دورت عليه بحال هكا الدوره الاولى كامله، فضلت ندورها بحال هكايا، ودرت واحد الحبه الوسط هكايا ديال الكركاع. وبالنسبه للبنان حتى هويا غادي ندور هكايا الكيوي، حتى الكيوي كيجي بنين وزوين في هاد الطارطه هادي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كيعجبوني انا بحال بحال اللي طارت في الصيف بحال هكا تيكونوا باردين، حتى الحليوات ديال لا كريم هكا تيتكالوا باردين. وان شاء الله مازال غنشارك معكم واحد لا كلاص كيجي زوين. دابا نشارك معكم لا كلاص، نشارك معكم بحال هكايا اشكال ديال لا كلاص. يعني كاين لا كلاص الفواكه، لا كلاص اللي كيجي بالحليب، والنيسلي كراميل. يعني عندي بزاف ديال لي كلاص زعما راه درتو غير دابا 2 مرات في هذا الصيف مني ما يسخن الحال. وصافي وما جاتش الفرصه فين نصوروا معكم. كيلصقني شي مرات ايمن صافي كنزرب عليه دغيا كنوجدو ليه وكنديروا ليه في الثلاجه. ما جاتش الفرصه فين نصوروا معكم. والله الا تشهينا غير شي تصافيره في هذا الصيف. عرفتي الحال سخن. شكون البنات اللي المدن اللي تزندات عندكم القضيه ديال بصح مازال كاع ما صورت ماما مراكش كيفاش داير فيها الحال. صافي مراكش واقيلا غيكون الناس كيتشواو. عرفتوا هنايا بعدا غير الشاون. والله العظيم الا الليل عرفتوا صافي راه الحراره ما بقيناش كنقدو نعسو بالليل بكثره الحراره. يعني هاد خصوصا هاد 4 ايام هادي حنايا تزمت عندنا الحال في الشاون بزاف. ايوا هادشي كاين. المهم هذه الطارطه البنات ديالي اللي عمرت معاكم. شفتوا الشكل ديالها، هذا هو الشفنج ديالي. الشكل النهائي ديالو جا غزال زوين خاوي من الداخل. وشوفوا هانتوما كيفاش ملي كتقطعوه كيفاش كيجي. راه كيما قلت لكم الشفنج شي حاجه اللي سهله ودغيا كيوجد. المهم نتمنى انكم تجربوا تكونوا استفدتوا معايا منه وتعجبكم الطريقه ديالي في الشفنج.
وبالنسبه للطارطه ديالي هي هذه، بعد ما شكلتها الشكل ديالها كيجي واعر وغزال، والعجينه ديالها عرفتو كتجي مقروشه ولذيذه وزوينه. وهذا هو الفيديو ديالي كبيدات ديالي. كنتمنى انني نتلاقاو عاوتاني في فيديو اخر وشهيوات جداد وفيديوهات جداد روتين جديد. تهلاو في ريسكم، الى الفيديو مقبل.